Bienvenue sur ma chaîne, n'hésitez pas à vous abonner, à activer la cloche pour recevoir les nouvelles et surtout n'oubliez pas de mettre un pouce bleu pour m'encourager, ça me fera également plaisir. Merci. Salam tout le monde, مرحبا بكم معايا في القناة ديالي Petite Mia أو ميا الصغيرة. موضوعنا اليوم غيكون على l'éducation des enfants, تربية الأطفال. هذا c'est un sujet très important, c'est vaste aussi ومهم الآباء يعرفوا الطريقة الصحيحة باش يربيو وليداتهم. On a posé la question à pas mal des parents et aussi des gens. Là, كيفاش أننا aujourd'hui كنشوفوا de plus en plus وليدات ما مربينش. C'est pas que les enfants mais les ados, les jeunes ما مربينش, qui sont violents, عنيفين بزاف. Et certaines réponses, c'était vraiment choquant. Moi, personnellement, ça m'a choqué parce que il y a certains parents qui, bah, qui disent que voilà, Anna, c'est à cause de la pauvreté, c'est des gens qui font partie des familles pauvres. Alors là, vraiment, c'est banal, c'est pas une raison, parce que la pauvreté, Vigira, et la valeur et les bonnes manières d'éduquer notre enfant, c'est autre chose, ça n'a rien à voir. مع عمر الفقر كان ان اوبستاكل, حاجز كيمنعنا اننا نربيو وليداتنا pas du tout. Au contraire, avant il y avait des familles qui étaient vraiment très pauvres, وهذا ما منعهمش انهم يربيو ولادهم تربيه مزيانه. et la preuve c'est que وصلوا, كانوا pauvres ووصلوا الاهداف ديالهم وتبروا ونجحوا و ils sont bien placés maintenant. دونك هذيك خصنا نحيدوها من التفكير ديالنا باسكو ça n'a rien à voir. وليدوكاسيون ولا التربيه ما كنعنيوش بها غير سي بور سا. moi au début je vous ai dit j'adresse ma parole à tout le monde, ماشي غير الناس اللي كيقول لك لا حنا on est pauvre, on est des particuliers. Non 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 non, ça n'a rien à voir. Parce que aussi il y a des gens qui sont aisés, عندهم les moyens, عندهم tout, لكن ولادهم bon, كاين كيتشكى, ils se plaignent de leur enfant, ما كيجيبوش, ما كيقراوش مزيان, ما كيجيبوش دي بون نوت. les parents عندهم انهم بون نو اون ترافاي, كنعطيو كنوجدوا كلشي لولاد ديالنا, عندهم لي مويان, كنخلصوا عليهم باش يمشيو يديروا دي كور كومبليمونتير في الدراسه ديالهم. مالغري سا ما اتجهوا لواحد الاتجاه واحد اخر وما ما كيجتهدوش وما مربينش فوالا. و eux leur raison c'est ما عندناش, on n'a pas du temps à passer avec nos enfants. Ça aussi, c'était parmi les réponses في الحقيقة تفاجئنا, باسكو ما يمكنش ما يكونش عندك الوقت. ملي كتبغي دير شي حاجة كتقدر ديرها. دونك هادي c'est pas non plus une raison. Bon, ça c'était entre parenthèses pour vous dire أننا كنا ملزمين أننا نربي وليداتنا تربية مزيانة وتربية سليمة, ونبحثوا على الطرق الصحيحة اللي تعلمنا واللي نعرفوا بها كيفاش نتعاملوا مع هاد الوليدات, كيل كو سوا هاد الولد ديالك كيف ما كان, تيميد, فيولون, تيتو, عنيف, ريزيرفي, ذكي ما ذكيش, كاين طرق اللي هي بسيطة وكتخليك تعاملي مع ولدك معاملة سلسة وعندها نتائج إيجابية. croyez-moi ما كاينش croyez-moi les parents, ما كاينش شي حد اللي يقدر يربي الابن ديالك ويعطيه دي بون كونساي من غير كنتي الام وانت الاب. il y a que vous et personne d'autre.
بون كيفاش تزرعي الثقة في الوليد ديالك؟ غير هاد لو سوجي هذا راه فيه اشياء مهمة بزاف بزاف بزاف، اللي يمكن لها تساعدك انك ان الوليد ديالك تزرعي فيها الثقة، ويكون عنده الثقة الكاملة، وتكون عنده واحد لا بيرسوناليتي، لا كونفيونس اون سوا. وكتبدا من مرحلة صغيرة، on va dire 3 ans 2 ans. الطفل تيكون صغير، par exemple la peur du noir, le stress, les crises de colère. آه، الآباء كيكونوا un petit peu ضايعين، ما كيعرفوش كومون ديباسي هاد هاد لي زون turbulence émotionnelle. كيكونوا un peu même eux تيكونوا perturbés. دوكو كيخص جوست تعرفي الاشياء اللي هي بسيطه بسيطه بسيطه، باش انك تجعلي الوليد ديالك تكون عنده ثقه وما يكونش كيخاف، ومن هنا كتكون لا بيرسوناليتي ديالو، كتكون عنده هاد الشخصيه ديالو. كنحاول انني نبسط الاشياء بقدر ما يمكن باش كلشي يفهم. لذلك فانا كان جو ميكسكوز الا كانت شي حاجه كنقدم اعتذاري، الا كانت شي حاجه ما مفهوماش. يمكن لكم انكم فوليسي لي كومونتير والانتقادات، انا كنرحب بكاع الانتقادات ديالكم، لي بيانفوني بصدر رحب. بون نادي موضوع الثقة. الثقة هي مرتبطة بواحد لو مو اللي كيخصو، اللي هو الأمان. باسكو الأمان، إلا كان الطفل ديالك كيحس بالأمان، فكوني على يقين أن غتكون ثقته كتزاد كتر في كتر في كتر في كتر، وكتكون ثقة كبيرة في النفس ديالو. Il faut qu'ils se sentent en paix, qu'ils se sentent en sécurité. هذا الشيء هذا كيشجعو اكثر انه تكون ثقته بنفسه كبيره. كنلاحظوا كاين اطفال كيخافوا من الظلام، او لا كيخافوا يمشيو للمدرسه، باسكو هو آم، كيحس كيبغي داك لا سيكوريتي اللي كتكون اوتور في المحيط ديالو. اون فوا كتخرجي على داك المحيط ديالو كيشعر بالخوف، كيبدا يشعر بالخوف بشويه بشويه. لذلك على الاباء لي بارون و لي بارون ولا لونتوراج ديال لي زونفون يحسوا دائما بالامان، ودائما يحاولوا يهضروا معاه بانهم يسون طول طون لا بور لوي. انكم الاباء واخا غادي يمشي للمدرسه تحاولوا انكم غير بالكلام، واخا انت غادي تمشي للمدرسه، او الابنه ديالك انت غادي تمشي للمدرسه، حنا on est toujours pas loin de toi, on est toujours tout près de toi. ما تخاف حتى من شي حاجه، وغادي نكونوا معاك، وغادي نكونوا في جنبك، وغادي غادي ن- آه، غادي ن- وغنفكروا فيك، وحتى انت لا ميم شوز. هي هاد شويه هادي، وهاد الهضره هادي كتخلي الابن ديالك يشعر بواحد شويه د الامان، وكيرتاح لهاد الشيء هذا. باش تزيد الثقة في نفسه أكتر، كيخصك دائما آه، تشكرو. إلا دار شي حاجة تمدحو بينك وبينو، وبينك وبينو، أو بينك وبينو والآخرين devant les autres. Mais il faut pas tricher. ما كيخصش لي بارون جوست excusez-moi جوست امام الاخرين كيشكروا في ولادهم، مي ملي كيكونوا بينهم وبين ولادهم ما كيعطيوش اهميه. هذا الشيء غيقدر ياثر سلبيا على الشخصيه ديال والثقه ديال الطفل ديالك، وغادي ما غاديش غادي يجعلو فابل، غادي يحس انه غير مرغوب فيه. ومن الاشياء اخرى انك دائما تشاركوا تاخذ tu demandes toujours son avis، تشاركوا في رايه في اشياء كثيره. هذا كيحسوا بواحد الشعور بالاهميه، وهذا الشعور بالاهميه كتنبع منه دائما الثقه بالنفس. كيحس الطفل بان وجوده مهم،
ومرغوب فيه وكيتشجع اكثر واكثر. على العكس الا كنتي ما كتستشروش وما كت ما كت ما ما كتشجعوش ما كت مثلا الا دار غير شي عمل بسيط كيكون tu le critiques ou non, il faut toujours l'encourager, dire bravo. Ça c'est le mot les كلشي comment dire magique. bravo bravo هاد برافو كتعطي واحد الشعور اللي حنا ما كنحسوش به، ولكن الاطفال بالنسبه لهم سي كيلكو شوز فريمون كبيره، انورم، وكيحسوا بواحد الفرحه، بواحد الثقه، بواحد الحيويه. وهذا شيء مهم بزاف. وهذا الشيء كيخصو يكون دي الديبي. سافيتيغ ماشي ما تسناوش حتى يكبر عاد، نو سا فا ايتر ديفيسيل. كيخصو يكون من يكون صغير الثقه ديالو تتكون وتتكبر شويه بشويه منذ الصغر ديالو. Ben voilà, voilà, j'espère ما نكونش طولت عليكم. Je vais m'arrêter là. Après, si le sujet ça vous intéresse et ça vous plaît, ben vous n'allez qu'à me dire, parce que هادشي اللي ناقشنا اليوم c'est juste un tout petit peu de ce sujet-là. Il s'agit de confiance en soi pour les enfants. كنتسنى الاقتراحات ديالكم في les critiques, les sujets, les propositions. Là, je suis là pour vous. Je tiens à vous remercier beaucoup, beaucoup, beaucoup du tout cœur. كنشكركم بزاف، ولا بغيتو نكملوا في هذا الموضوع هذا يمكن لكم تقولوها لي في les commentaires. Et encore une fois, soyez le bienvenu et puis à la prochaine vidéo, Inch'Allah. Allez, à plus.